انطلاقا من قوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة، وشعورا بالجسد الواحد، وتلمسا لاحتياج إخواننا من الجاليات بتندحة، انبثقت فكرة مشروع كسوة ودعوة، والذي يهتم بكسوة الجاليات مع تعليمهم شعائر الإسلام وتفقيههم في دينهم. قام المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة بإطلاق هذا المشروع بدعم من المحسنين أمثالكم. وقد استهدف المشروع شراء 1000 حقيبة، ووصل لحسابات المكتب 12,740 ريالا قيمة 637 حقيبة. وقد اشتملت الحقيبة على بيجامة، قفاز، شال، جوارب، غطاء للرأس. وزعت على 637 مستفيدا من خلال 127 زيارة للعام 1440 هجرية. فشكرا لكل من دعم وأسهم في هذا المشروع المبارك، سائلين الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.